بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبي الله. في مساء يوم السبت الموافق 11 من الشهر الثاني العام الهجري 1443. كيف نقرأ الكلمات بما فيها من أصوات ومقاطع؟ هنا في درس عام دراسي جديد في كتاب لغتي في الصف الثالث ابتدائي نجد بعض الكلمات لكي نلقي عليها الضوء وكيف نقرأ الكلمة. هنا الكلمة هذه بدأت بمقطع ساكن، والمقطع الساكن هو حرف متحرك بالفتح أو بالضم أو بالكسر، جاء بعده حرف ساكن، فينطقان نطقا سريعا بلا فاصل زمني، لأن الحرف الساكن لا ينطق منفردا، إنما أقول أج وأكمل كلمة ما لا، أجملا. وهنا مقطع ساكن بدأت به الكلمة، وهو حرف ساكن سبق بحرف متحرك هنا بالضم، فأقول حسني. وهنا المقطع هذا مقطع في داخل كلمتي، فأنطق الكلمة نطقا عاديا، أقول ما، هذا مقطع مد، ثم أنطق زي بلا مد للسان، ثم أنطق اللام ساكنة ثم التاء مضمومة، ما زلت. إذن هذه هي المقاطع الساكنة في الكلمات. ونجد كلمة بدأت بمقطع ساكن، بدأت الكلمة هذه بمقطع ساكن وهو المقطع القمري. هنا اللام ساكنة، اللام تأتي ساكنة منطوقة تسبق بهمزة وصل، هنا لا تكتب لكن يكتب ألفها، فأقول وهذه لام قمرية ننطقها باللسان وتكتبها اليدان، ويأتي بعدها حرف متحرك بالفتح أو بالكسر أو بالضم، ممكن أن تكون العاء أو العي أو العو. وهنا العاء، وهنا العين فتحت ومدت، هذا ألف المد، فأنطق العين مفتوحة ممدودة، وأقول العاء، هذا مقطع مد، العاء. إذا الكلمة هنا بدأت بلام قمرية بمقطع ساكن، ثم جاء بعدها مقطع مد، أقول العام. هذه هي كلمة اسم بدأ بلام قمرية. أما في الاسم الذي يبدأ بلام شمسية، واللام الشمسية دائما كما نرى تأتي كما جاءت اللام القمرية، نكتبها وتسبق بألف خالية بهمزة وصل، واللام هنا لا تنطق، اللام هنا لا تنطق. لماذا؟ لأن بعدها حرف مشدد، والحرف المشدد هو عكس المقطع الساكن.
المقطع الساكن يأتي الحرف المتحرك أولا، ثم يأتي الحرف الساكن ثانيا. إنما هنا الشدة، هنا ننطق الحرف أولا ساكنا ثم متحركا. الدي الدي الدي. ولماذا نطقت الدال الثانية مكسورة؟ لأن الكسرة كانت هنا، ولكنها عندما جاءت الشدة رفعت الكسرة من تحت الحرف إلى تحت الشدة. فهنا أبدأ في النطق من الحرف الساكن، وأبدأ في الكتابة من الألف واللام، فأقول الدي الدي الدي. وهنا را مقطع مد أطيل في مدة نطق الحرف المفتوح أو المكسور أو المضموم، را. ثم هنا سي حرف مكسور، وإي بنفس الطريقة، طالما أن الشدة وجدت فوق الحرف ووجدت تحتها الكسرة، فأقول الدراسي أي. يعني نطقت الياء مرتين، نطقتها في المرة الأولى ساكنة ثم متحركة بالكسر إي، مثل هذه الدي. إذن عندما أقرأ الكلمة كاملا أقول الدراسي الدراسي. أما في بعض الأسماء أجد في هذا الاسم حرفا أخيرا أزيد عليه نونا ساكنة، وهو التنوين. أنطق الكلمة نطقا عاديا بالصوت. هنا حرف الصاد هنا صوت صا. باء مقطع مد صباحا. لماذا أزيد نونا ساكنة لم أرها ولم أكتبها؟ لماذا؟ لأنني أرى فتحة زائدة مع فتحة الحرف، أنطق الفتحة نونا ساكنة. أقول صباحا وأنطق نونا سريعا مثل المقطع الساكن. والمقطع الساكن هنا في التنوين هو حرف متحرك جاء بعده نون ساكنة. أقول صباحا. وهنا أنطق عادي صوت عادي لن. لماذا زدت نونا ساكنة؟ لأنني رأيت ضمة زائدة، فأنطقها أقول عادل. هنا في الكلمة الأخيرة أجد الواو مفتوحة ممدودة، وأقول واحي صوت. الحرف إذا جاء مفتوحا أو مكسورا أو مضموما بلا شد وبلا حرف ساكن بعده وبلا تنوين، أو نسميه صوت الحرف. هنا دي صوت، صا صوت، حي صوت. إنما مقطع مد، مقطع مد، مقطع مد، ثم تنتهي الكلمات بمقطع تنوين. ومقطع التنوين هو نون ساكنة ننطقها ولا نكتبها. صباحا. عندما أرى ضمة ثانية أقول عادل لو، وزيد نونا سريعة في النطق عادل. وهنا واحدي وأنطق الكسرة الزائدة نونا ساكنة، فأقول هنا صباحا عادل واحد. هذه القراءة بالأصوات وبالمقاطع في الكلمات
تيسر بعد يسر الله على أبنائنا وبناتنا القراءة بطلاقة لسان إن شاء الله. مع دعواتي وتحياتي، محمد السلموني، المعلم المؤسسي بمدارس منارات المدينة المنورة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.